السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي في امان الله. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. العائلة والفاميله، شوفوا المشه فين محشيه، شوفوا انتم، شوف شتي كنغوت عليها كنديها لبلاصتها، كتخليني انا كنغفل عليها من هنا ولا من هنا، كنمشي نقضي شي حوايج وهي كتجي تحشى لي هنايا. ها انتم الجل اللي ضاربها على بلاصتها تحشى فيها. دابا راها هنا مخبعه، عييت ما نقلب عليها، حليت الباب خرجت كنقلب حتى في الدروج في السطح ما لقيتهاش. وهي شوفي المحشيه، يلا على من طيح هادي. حتى كنحس بداكشي كيتحرك تما كاينه، عاد عرفتها بان راه محشيه تما. شوفوا بليصتها فين دايرها لها، ها انتم فرشاها لها واخدين لها زعما فريش وحطاها تما كاينه في هاد البليصه هادي، وحاطه لها دوك النونوسات هكا كتلعب بيهم. شوفوا هي فين محشيه. انا كنجيبهم كنلقاهم هكا صغيورين كيبقاو فيا كنجيبهم، ولكن ملي كيكبروا صافي كيكبروا كيبقاو يتعفرتوا. المهم انا غير نجيبهم هكا صغيورين نمنعهم من ديك المرحلة ديال الخطر، ومنين يكبروا داروا عقلهم يجلسوا، ما داروش عقلهم ذنوبهم على راسهم. شوفي المحشيه مخبعه، هانتوما داير بحال القنيه. ها دابا راه باغا تنعس، وشوفي جات تنعس، شوفي جات تحشى. هادي راني عاودت لكم قصتها حتى هي، لقيتها في الزنقة صغيرة صافي وجبتها. انتم راني غنردها لبلاصتها نجيبها بلاصتها. جبت ضربها على هادي كتخلينا تنطفيو الضو وتجي تحشى لنا تحت رجلينا. غتشوفني انا غنمشي وهي غترجع عاوتاني من تما، تنغوت عليها عاد غترجع لبلاصتها. وكيفهموا والله الا تيفهموا، كتقول لها بلاصتك تترجع لبلاصتها. ها انت راه بغات تبعني، قلت لها بلاصتك مشات كتجري بلاصتها. زويونين هما زويونين الصراحة وكيونسوا، ولكن تيهوبسوا بجوج. خليك تما هنا غادي نشارك معكم سي بلاصتك، يلا واحد شوية ديال السفرجل. المهم هادو الفيديوهات اللي قلت لكم كانوا عندي قدامين، هاني كنحط لكم واحد بواحد. هادشي راه كان عندي مسجل، ولكن دابا عاد لحقاتو النوبة باش يتحط. المهم كان درت له المونتاج هذا، عرفتي راه شي جوج سيمانات هو ولا ثلاثة. المهم قبل ما تمرض عكوسي وهاد الفيديوهات عندي. ايوا دابا عاد جات الوقيته ديالهم. المهم اخوتي شاركت معكم شوية السفرجل. شوف مشيت كنغسلو ديك الصوفه ديالو، راكم عارفين السفرجل كتكون فيه ديك الصوفه. مشيت كنغسلو هكا ما بغاش يتحك ليا بديك الحلفه ديال المواعن، وشديت الحلفه جديدة ديك ديال السلك وبقيت نحكلو داك الصوفه. شوفوا كي دار، راكم عارفين السفرجل اصلا كيطلق ديك الكحوله ديالو، منين حكيتو بالسلك شوفوا كي دار. المهم صافي كنغسلو كنخليه حتى كينشف، كنشفو من الماء ولا كنمسحو، وعاد كنحيد له داك العظم اللي لداخل. ديك العظم راكم عارفين كيكون قاصح، خصو يتحيد من يتكرط. صافي كنقي هاد السفرجل، تشهيتو الصراحة الله شحال هادي ما درتو، ما كليتوش كاع من العام اللي داز ما كليت السفرجل، عاد درتو دابا، عاد لحقاتو النوبة وعاد هاد. ايوا صافي هانتوما تبارك الله ما شاء الله الخير في بلادنا والله، خصنا غير التاويل وصافي، غير شوية ديال التاويل وشوية ديال الانسان يعرف كيفاش يقاد وصافي، وما الخير كله موجود. المهم نتمناو من الله في هذا العام ان شاء الله يا ربي تكون الامور معاوطه وما يكونش الغلا وما يكونش راه ما قاهرنا وما خارج علينا غير غلا الصراحة الله. دابا الحمد لله هذا العام شوية بحال دابا هكايا، كان ماشي بحال العام اللي داز. عرفتي العام اللي داز والله الا بطاطا كنت ناخذها ب 240 260 مطيشه خلاص، والبصله لا هضره عليهم هكايا ال dessert ما تقديش تقربي ليه. ولكن هذا العام شوية واخا كتغلى حاجة كتنقص، بحال دابا ملي كيغلى ال dessert كتنقص شوية الخضرة، ملي تغلى عاوتاني الخضرة. المهم حاجة طالعه وحاجه هابطة كيف ما نقولوا. المهم كتكون الحاجة اللي غالية كنديبانيو باللي رخيصة، وملي كترخص عاوتاني الاخرى كنديبانيو وهي غادا والوقت غادي، ما عندنا ما غادي نديرو. صافي اخوتي كنستمر هكايا بديك العظم كنحيدو وكندير له كان ديك الماء راني دايرة فيه، دايرة الماء بارد وشوية ديال الحامض باش ما يزيدش يكحال، حيت حكيتو بالسلك راه كحال. ها نتوما صافي غسلته، غادي نعاود نشللو مزيان مزيان، كنحكلو ديك هذا وكنولي نعاود نبدل عليه الماء، وكنشرط له ديك الجنيبات ديالو راكم عارفين كنشرطهم. هو دابا اللي شافو يقول خاسر، هو راه غير ديك السلك اللي حكيتو به اللي دار له ديك الكحوليه هكاك. صافي كنخليه هكا كنشرطو ونحكو ونديرو في الماء صافي، وغادي نكمل معكم الفيديو. وكنقول لخوتي شكرا لكم بزاف. ام انوار شكرا بزاف حبيبتي، شكرا بزاف. كنتمنى من الله فوقاش يجي النهار اللي تفتح الحدود ما بين المغرب والجزائر، واول حاجة غادي نديرها غادي يا اما انا غنمشي عندكم ولا نتوما تجيو عندي. الاخوات الجزائريات اللي معايا في قناتي الله يعمرها دار، الله يجعل سيدي ربي يدير شي تاويل الخير بين الحدودين المغربية والجزائريه، وان شاء الله ونتجمعوا ونتشافوا يعني على المباشر. واحد السيدة طيبة ما شاء الله عليها، ام انوار جزائرية الله يعمرها دار، والدار الكبيرة الصراحة الله. والصراحة الله تمنيت لو كان نشوفك عن هكا على المباشر هي احسن. ما شاء الله عليك، تبارك الله عليك، والله يحفظك والله ينجيك. وحنا ديما كنبقاو خوت، وديما كنبقاو خوت في الاسلام وخوت في كل شيء. يعني حنا خوت، ما نقولوش ان هذا مغربي هذا جزائري هذا تونسي هذا مصري، حنا خواتات، خوت في الدين الاسلام وتحت لا اله الا الله محمد رسول الله. ما عندهاش شي حاجة واحدة اخرى من غير حنا خوت في الاسلام. المهم اخوتي ها نتوما كتشوفوا نقيت داك السفرجل ديالي وغسلته ودرت له دابا شوية ديال الملحة، غير شوية باش نهرسو ديك سميتو، حيت غادي نعسل هاد السفرجل. درت له شوية ديال الملحة باش يطيب معاه صافي، ودرت له الماء وغادي نغطيه وندوز باش نردو يتسلق صافي. وهنايا من بعد ما تسلق كيف ما شفتوا ها نتوما غادي نزيد ليه السنيده كيف ما شفتوا. المهم الحلاوة كتبقى على حسب الذوق، درت شوية ديال السنيده تقريبا واحد المعلقة ونص هكاك، وكنزيد القرفه، زدت واحد شوية ديال القرفه صافي، وغادي نخليه يكمل الطياب ديالو صافي. اخوتي ها نتوما خليته يكمل الطياب ديالو. هنا زدت الدجاج، راكم عارفين الدجاج. هنا راني درت واحد شوية ديال اللحم باش راكم عارفين الطياب ديال اللحم كيفاش داير، عادي ماشي شي حاجة صافي. درت واحد اللحيمات ودرت العطريه، المعدنوس، الثومه، العطريه، الخرقوم، السكينجبير، شوية ديال الابزار والبصله، الثومه، المهم شوية مطيشه كيف ما كتشوفوا. راني جامعه كلشي في هاد البانيو هذا، شوية د البصله، المعدنوس، الثومه، القزبر، السكنجبير اللي هو الزنجبيل، الخرقوم اللي هو الكركم، الابزار اللي هو الفلفل الاسود، والملح على حسب الذوق ديال كل واحد صافي. ودرت بصيله ومطيشه صافي، ورديتها تقلات. وهنايا كيكون الغدا ديالي او العشاء ديالي وجد. كنشارك معكم انايا وجبة وحده في النهار صافي. هذه هي الاكلة ديالي ديال هذا النهار، نتمنى من الله تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. وكنقول لخوتي خواتاتي عافاكم اللي وصلت حتى لهنا ما تنسانيش من like و partage و commentaire وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وهذاك ال like ديالكم كيخلي غير القناة ديالنا يشوفوها ناس اخرين، الناس اللي ما شايفينش القناة في اليوتيوب ملي كديروا ديك ال like تطلع عند قنوات اخرين. ونتمنى من الله تساندوني وتشجعوني في هذه القناة هذه. وكنقول لكم الناس اللي معايا في القناة قدام كنقول لكم الدار داركم، والناس اللي كينضموا ليا جداد كنقول لكم مرحبا و100,000 مرحبا. وحنا خواتات مع بعضياتنا، وحده كتكمل الاخرى. المهم الحمد لله على كل حال كنديروا لكم واحد المحتوى نقي، واحد المحتوى اللي هو مشرف بالنسبة للمراة المغربية. وحنا اللي خاصنا نقولوا يعني مراة مغربية او اسره مغربية، يعني كنقدموا لكم في القناة شي حاجة نقية وشي حاجة بالنسبة للبنات المراهقات او المبتدئات في الحياة الزوجية. تنقدموا لكم شي حاجة اللي كتستافدوا منها وكيستافدوا منها حتى الدول العربية، بالنسبة لاخواتنا اللي في مصر او لا في الجزائر او لا في تونس او لا في جميع الدول العربية. كيستافدوا مثلا من التقاليد ديالنا المغربية، بالنسبة للطبخ، بالنسبة للصناعة التقليدية، بالنسبة للحلويات، بالنسبة لاي حاجة. وحنا عاوتاني بالدور ديالنا كنستافدوا منهم، شي كيستافد من شي. هذا هو لما تيقولوا الناس المحتوى، ماشي المحتوى خرجي كي قال تنشري الغسيل ديالك في ال social media. وتخرجوا الاسرار ديال البيوت الزوجية ديالكم، وتقولوا يا ودي راه فلان قالت، ولا القناة الفلانية قالت فيا، ولا القناة الفلانية دارت فيا. راه نتوما اللي كتقولوا لراسكم، وانتم اللي كتخرجوا فضائحكم لراسكم. ومن طبيعة الحال الا خرجتوا شوهتكم من اليوتيوب راه ضروري القنوات المنتقدات راه غادي يهضروا، ضروري. خرجتي الزوين غينتقدوك بالزوين، خرجتي الخايب غينتقدوك بالخايب. زعما هاد الحالات هادو الله يلطف، الله يلطف وصافي. هادشي اللي غادي نقول. المهم اخوتي هذا هو الطبق ديالي اللي شاركت معكم هذا النهار، اللحيمه بالسفرجل معسل، السفرجل معسل. المهم انا ما كنكثرش السكر، كل واحد وكيدير على حسب الذوق ديالو. وزينته بشوية ديال الزنجلان. عرفتي صدقوني اخوتي ديك السفرجل مع ديك الزنجلان في الماكلة كيجي فيه واحد النكهة ما تشبعوش منها والله، مع القرفه مع هذا كتجي واعرة. المهم اخوتي كان هذا هو النهير ديالي، شاركته معكم، وانتظروني ان شاء الله عندي الجديد، ومازال عندي الجديد في بزاف ديال الحوايج، ولكن دابا ما غاديش نقول لكم اشنو هو الجديد باش ما يوقع لياش هادشي اللي راه كيوقع ليا. كنحط لكم فيديو كنقول لكم غادي نشارك معكم هادي، وكنمشي كنغبر عليها تقريبا 15 يوم 20 يوم، ولكن ماشي الخاطري، الظروف كتحكم عندي ما غادي ندير. المهم ان شاء الله انتظروني، كاين الجديد وكاينين حويجات متنوعة ان شاء الله غادي نبقى نحطها معكم في القناة. وان شاء الله كما قلت لكم ان شاء الله اخوتي يكون هذا العام فال خير عليا وعليكم وعلى جميع المسلمين. وهنا غادي نسالي الفيديو ديالي وغادي نقول لكم بالسلامة عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.